वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू वकुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. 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 فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. أعدت للكافرين. أعدت للكافرين. أعدت للكافرين. أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار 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 الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل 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 وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة ولهم فيها أزواج مطهرة ولهم فيها أزواج مطهرة ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون وهم فيها خالدون وهم فيها خالدون وهم فيها خالدون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته